5 ايام بدون تمرين، 4 اشهر بدون رواتب، لديكم مباراة مهمه. شلون راح يعني تمشون الامور؟ ايش راح تسوون؟ من تناشدون؟ اول شيء، بسم الله الرحمن الرحيم، نشكر تواجدكم بوحده تدريبيه. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. تعرف انت النادي، اللاعبين يعني كل ما قصروا بهاي الفترة اللي سبقت. لاعبين صار لهم 4 اشهر الى 5 اشهر ما مستلمين الرواتب، مدربين، الكل صبرت، بس تعرف الصبر له حدود. احنا نطلب من الجهات المعنيه، نطلب من المسؤولين، نطلب من محافظ النجف الاشرف انه نناشده انه يصرف مستحقات اللاعبين. تعرف انه هاي حقوق، يعني مو يعني مثلا طلبه او من شخص. فاحنا نناشد المحافظ ونناشد سلطة الطيران ونناشد ايضا الكابتن عدنان درجال انه يتدخل ويحل هاي المشكله، مشكلة نادي النجف. وان شاء الله نطلب من هاي الناس المسؤولة انه يحلون هاي الازمة ونتامل بهم خير، ويا رب تسهيل لنادي النجف ان شاء الله. بالتوفيق. حبيبي.